مرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم ولادنا تحت جناحنا. اليوم عندنا موضوع مهم هو الحساسية الغذائية، c'est les allergies alimentaires. تساؤلات بالمرات بسيطة والأجوبة تكون أبسط، ولكن وين يصيبوا هذه الأجوبة هذه؟ احنا حبينا من خلال هذه الحصة هذه مع أخصائيين نجاوبكم على بعض التساؤلات نتاعكم. C'est une urgence، donc حاله استعجاليه اللي نشوفوها pratiquement في كل يوم ولا في كل كي ندير مناوبات نشوفوها tout le temps. دائما الاساتذة يسعوا باش يخلقوا ذاك الجو الهادئ اللي نقدروا نديروا المسار تاعنا الدراسي. حصتكم الاسبوعية ولادنا تحت جناحنا تجيكم هذا الاسبوع بموضوع مهم هو موضوع الحساسية الغذائية. Par exemple غير تهدر معايا يقول لك انا ما ناكلش هذه ديري l'allergie، انا ما ناكلش هذه، شغل ماشي حاجة واحدة، ما ياكلش حوايج بزاف يديروا له l'allergie. الدواء هو انك لما تدير الازمة الاولى لازم تردوا بالكم يا اولياء، ولكن هذيك المادة ما لازمش تزيدوا تناولوها، هذا هو يعني احسن علاج. تقدروا تواصلوا معنا عبر موقع الانترنت ولادنا تحت جناحنا.com ولا ولادنا تحت جناحنا صفحة الفيسبوك. سلام. من حقنا ندرس ونتعلم حتى ننجح نبذل جهدا. إضافة إلى برنامج عمو يزيد ولادنا تحت جناحنا، حصة جديدة تخص الأولياء تجيب على أسئلتكم مع أخصائيين في شتى المجالات في هذه الأوقات على الشروق العامة. مهما كان نفوسنا عنها مسؤولة، حقها واجب مهما كان.